Целуются с ветками. Быть хочу лишь с тобой. От секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой. В дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь в дальние дали с собой. Заветная ты, единственная моя, моя заветная. Без тебя единственная моя. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. زليخة لساتها عم تظهر وترعبه لغوليخان. فيودور والحراس بينقذوا بيترو وبيسلموا أفراد العصابة للشرطة. إيفان بيخبروا لأكيم باللي صار. ماريسا بترفض هدايا غوليخان الغالية. أبلاميد بيلاقي زليخة بالضيعة بالصدفة. أكيم بياخد أمر إنه يقتل آلتان بقلب السجن. إيفان من وراء ظهره لأكيم بيحاول يعمل اتفاق مع أبلاميد. الطلب اللي طلبه مني شبه مستحيل، وما في حدا بيقدر عليه. تفضل. يسعد صباحك سيد جلاديش. حبيت مر عليك واسألك، امتى بتحب جبلك اللحمة؟ في عندي لك خبر قبل اللحمة. يلا احكي. شي منيح؟ لا بشع للأسف. شو اللي صاير؟ قلي. اليوم تقدم بلاغ ضدك، خبروني إنك عامل عصابة. مين اللي له مصلحة ليألف عني هيك قصة سيد جلاديش؟ اليوم مسكنا مجموعة زعران، وبيترو مفكر إنه أنت طلبت من هدول الزعران يهجموا عليه ويقتلوه. بيترو ما غيره؟ بيترو؟ أنت بتعرفه شي؟ بعرفه سيد جلاديش، أكيد بعرفه. اتفقنا إنه نشتغل بالتجارة سوا، بس هو مفكر حاله إنه أعلم مني وفكرني رح أهرب، بس أنا ما هربت. هذا هو سبب المشاكل بيناتكم؟ ولهيك هو شك فيك؟ يمكن هو بده ياني يفلس، ولما ما زبطت معه قرر إنه يتهمني بشغلة وسخة مثل هي، بس ما بيقدر. طيب ليش بيترو مرعوب واتهمك إنك رئيس العصابة؟ بيجوز لأني بعرفهم لهدول الشباب. أنت بتعرفني منيح، أنا شغلي بالطرقات، وبكل تجارة بعملها بصدفهم بطريقي، وبضطر إني ضيفهم شي شغلة من شان ما يسرقوني ويهجموا علي، فبيحترموني. بعدين هدول الشباب ما هنن قطاعين طريق، هنن بيضطروا يسرقوا لحتى يجيبوا أكل. على فكرة فيني حاكيهم اسألون مين طلب منهم يهجموا على بيترو، هنن أكيد ما رح يكذبوا علي. جرب، مع أني متأكد إنهم ما رح يحكوا. لو سمحت لا تطلع فيني بهي الطريقة البشعة سيد جلاديش. روح حكيم. انتوا صغرتوني قدامه لهذا التافه. نحن ما عملنا شي صغرك يا حكيم. بيترو اللي حكى عنك.
بعرف هي المعلومة، بس ليش ضل عايش لهلأ؟ كنا رح نخلص عليه، بس اللي فاجأنا إنه حرس الحدود نطوا بوشنا فجأة. وهلأ عم فكر كيف بدي طالعكم. هي مصيبة كبيرة. المحقق شاكك فيني وحاسس حالي ما عم لاقي حل. ما عملناها قصدا. أكيم بروكلوفيتش ما كان بقصدنا نضرك. أكيم بروكلوفيتش ما حكينا ولا كلمة. خليكن ساكتين، هذا الصح. إذا حدا سألكن قولوا شفتوني على الطريق وضيفتكن من بضاعتي، منشان هيك ما قربتوا علي وسرقتوني. مفهوم؟ لنشوف. أنا رح أعطيكم فرصة أخيرة. وشو لازم نعمل؟ التركي عرفتوه؟ ما أكيد عرفتوه، موجود معكم بالسجن. ايه عرفناه. لازم تخلصوا عليه. اليوم بالليل بده يكون ميت. ايه بس هيك رح يقتلونا كلياتنا. انتوا خلصوا عليه وأنا بحل موضوعكم. بس كل شي لازم ينعمل بدون مشاكل وبهدوء. بأمرك. يلا لكان، إذا عملتوها أنا رح أطالعكم من هون، بس إذا بتغلطوا هاي المرة ما رح أمرق لكم إياها. ماريسا، كنت مارق من جنب البيت وشفت الضوء بغرفتك شغال، فقلت بطمن عنك. ليش ما نمتي لهلا؟ شو بدك مني يورمالاي؟ عم اقول لحالي بلكي هديتي. ما فهمت، شو بدك؟ انا قصدي الزعران اللي خطفوكي صاروا بالسجن، وقلتان طلع بريء وهيك القصة خلصت. يعني ما ضل حدا تنتقمي منه. بتعرف شو عم تقول؟ وشو بخصوص التركي الواطي جولي خان؟ مالي مصدقة إنه هو بريء، بس إني أوصل له هي قصة صعبة. لهيك أنا رح أبلش من راس العصابة الكلب أكيم. هذا أول واحد رح يتحاسب. ماريسا، انت ليش عايشة على الانتقام؟ الانتقام غلط وبيعيشك بالحقد. فهمي علي، قومي جيبي لنا شي شغلة نشربها وبنتسلى مع بعض. خلينا نشرب وندردش شوي. موافقة بس بشرط. قولي لي شو؟ قلعها لقانا من البيت. لشو؟ قلعها عم قلك. شكلك مزعوجة لسه، بس مو مشكلة. معناتها صعبة نحكي مع بعض، بس تروقي منحكي. فيك تيجي لعندي بأي وقت ورح كون بانتظارك. خاطرك. يمكن عن جد عم بتخيل. شو يلي عملتيه فيني؟ صرت خاف من خيالي.
يعني انت عايشة معقول؟ شو اللي عم يصير جوا؟ شو جنوا هدول يعني؟ اخ ايدي، وقف انت وياه. اخي كسرت لي ايدي. شو يلي عم يصير هون؟ يا ويلي. طلع قدامي لشوف. طلع. حقير كسرني. قطع نفسي. اخ يا ويلي. انت مو معقول. كيف قدرت عليهم لحالك يا رجل؟ رح نحطك هون لحالك مشان ما تساوي لنا مشاكل وجعة راس. فوت عود هون احسن لك، اضمن لحياتك. بكره الصبح رح نخبر مدير السجن بالقصة وهو بيقرر شو بده يعمل فيك. هاي طلع الصبح، أحسن تروحوا على بكير. ايه، لأنه هذا التركي إذا عرفه رح يجيب رجاله ويجي. انتبهوا على حالكم. شكراً كتير. ديري بالك على ابنك وخليكي قوية. امشي امشي امشي. مع انه الي زمان غايب بس حاسس حالي كنت هون امبارح. هي اراضينا الاصيله. حاسس روحي رجعت لي. هلا انت عن جد عرفان هذا المكان؟ شايف؟ صاير عاطفي ودمعته رح تنزل، وعشوي رح يقلنا كم شجره موجوده بالطريق. حاجتك بقى أسيب، شغلتك بس تتمسخر. بتعرفوا وقت كنت ولد صغير كنت أقضي طول الوقت عم أركض بهي الأراضي وما كنت مل أبدا. وقف عندك أخي. بهذا الطريق في مفرق كنت امشي مع أمكن. تستبشروا كايا ايه حاجتك بقى انت ويا اصواتكم معنا حلوه؟ بحياتي ما شفت مكان كئيب مثل هاد، بتحسه فاضي وفي شي بخوف. ومن شو بدك تخاف؟ الأرض ما فيها إلا الشاي. شو في هنيك؟ مين يلي جاي؟ يسعد صباحكم. مين انتو ولوين رايحين؟ رايحين على قسطنطينوف. بالأول لازم نفتشكن، هي شغلتنا هون وهي الأوامر من الحاكم العام. طبعا ما في مشكلة، خدوا راحتكم. شو يا شباب رح تفتشوا أغراضنا الشخصية؟ لأنه هاي شغلتنا، ما في حدا بيمر من هون بدون ما نوقفه ونفتش. عم يصير من هذا الطريق كتير عمليات تهريب. شو؟ شايف كيف عم يستقبلك وطنك الحبيب؟ عاجبك هالوضع؟ من زمان برات البلد؟ جاي من تركيا بس نحن أصولنا روسية. يا ريت تحكي عن حالك وبس، لا تشملني معك، أنا ما بحس حالي روسي أبداً. شو الروس مو عاجبين حضرة جنابك؟ شو اللي منيح فينا؟ مثل ما شايف حضرتك كل التجار الروس بتركيا أصيب قصر لسانك وجايبيننا إلا البهدلة وبيعاملونا بحقارة كمان. يا حقير يا واطي. ركو إيجنات، اهدى ابني. ما في شي مهرب، أما رأيه الشخصي مو شغلتنا هي. امشوا يلا. امشي يلا. تحرك. اسمع، لازم تطلع الضيعة مرة تانية. أنا فهمان عليك قولي خانبك. شو بك سكتت؟ كفي حكيك. ماني حاسس رح نستفاد.
الصبية قللت ذوق، قلعتني بطريقة كتير بشعة. هو تعرف شو بيقولوا؟ كتر الراس بلين الحجر، والمرة بينضحك عليها بكلمة. بس إذا كل يوم بدنا نضيع مجوهراتنا بالأرض منفلس وما بيضل معنا مصاري نغريها. انت ما عم تفهم علي. لو انها استسلمت مباشرة وقلبها داب لما شافت الذهب ما كنت فرحت ولا حسيت بإنجاز. قلبها مقفول هلا ولازم اختار له المفتاح. ليك يمكن هي مو بحاجة الذهب والمصاري، في شي تاني بتحبه. اجتني فكرة، رح روح على المدينة وجيب لها هدايا يدوية، أكيد رح تحب هيك شي، أكيد. قولي خان بيك، أنا انتبهت على صبية تانية لفتت نظري. هي الصبية اللي دافعت عن الحقير آلتان. فيها شي بيشبه ماريسا، كمان عندها نفس المزاج. ما بيروح من بالي موقفها معه وكيف زتت حالها قدامه. هي هديك البنت الشقرة، البنت الحلوة، هيك بتذكر. هي اللي قصدك عليها؟ طيب مو مشكلة، اجمع لي معلومات عنها. أكسانا، شو؟ بتعرفي لوين راحت ماريسا؟ شكلها راحت من بكير وأخذت معها ضيفتكن، هي اللي اسمها زويا. ايه أكيد بعرف طبعا. ماريسا أخذت زويا على المدينة لعند أولغا. أولغا؟ اسمعني شوي، ما كان في يقلك من قبل. أنا كذبت عليك، زويا ما أنا قرايبتنا ولا في شي من هالحكي. لكن مين هي؟ هي بتكون تركية. شو؟ رح أحكي لك. بصراحة اسمها زليخة وهي مرته لجولي خان. البنت كانت بخطر ونحن ما قدرنا ما نساعدها. كان بده يتزوج ماريسا بالغصب وقرر يقتل مرته أول ما شافها. كان دافع الرجال مشان يقتل مرته المسكينة وهي هربت وإجت لعنا. أنا وماريسا قررنا نساعدها. انتوا أكيد جنيتوا وفقدتوا عائلكم. انت بتعرفي كيف ممكن تخلص هالقصة؟ كم مرة قلت لكم لا تتصرفوا من وراي؟ كيف بتاخدوها على المدينة؟ في واحد تركي شافها وهي خافت، كان لازم نخبيها بمكان آمن. ليش ما حكيتي لي قبل ما تتصرفي انت وياها؟ انت غبية أكسانا، كتير غبية. مشيتي مثل ما بدها ماريسا. مو هلا قلتي انه هي بخطر؟ إذا الأتراك بيشوفوها على الطريق رح يقتلوها هي وماريسا. بس لو بعرف بالموضوع كنت وصلتهم بإيدي على المدينة، وبالمرة كنت التقيت بأولغا. لا تخليني أضربك. وصلنا أخيراً. رح نرتاح هون بالأول وبعدين منروح لعند مصطفى بيك على القصر. حلوة الحارة كتير. بتتوقع أنهم بيأجروا غرف بهذا البيت؟ هلأ منفوت ومنشوف المكان. ايه مع الناموس والفيران. لك نحن أساساً ليش اجينا لهون؟ الوضع مبين قديشو فقير ووضيع. حاجة تحكي هيك أسيب؟ أنت خلقت بهالبلد وهي بتضل بلدك وبتعرف قديشها غالية على أبوك. كنت بتمنى ترجع أنت وأخوك عليها. بابا لا تهتم لكلامه. بابا انت لهلأ ما جاوبتني، ايمت بدك تحاول تعرف شي عن ماما؟ بوعدك بأقرب وقت نروح. طيب وين هي؟ ولساتها عايشة؟ أسيب، اللي فيني أقول لك يا هلأ إنك مانك مثل أخوك وما رح تضحك علي. أنت خايف من اللقاء وأنا فهمانك. أنا وأمك من سنين طويلة ما التقينا ونسيت شكلها أصلا، وهلأ صرنا غربة وهي يمكن بتكرهني. كل هالسنين وما حكيتها وما بتعرف ويني، وهي أنت هلأ عم تسأل
إذا أمك لساتها عايشة لهلأ ولا ماتت، وأنا ما عندي جواب. انتوا كنتوا كتير تحبوا بعض وجبتوا ولدين. أنا بتوقع رح تكون مبسوطة فيك وفي أنا وأوسيب. ماريسا وقفي. شو؟ وقفي وقفي. شايفة هذا الزلمة؟ هذا هو المجرم اللي كان بده يقتلني. إيه، لكن أنا اللي بعرفه لهذا الوسخة. أول اسم بقائمة انتقامي أنا بفرجيه. رئيس العصابة هو اللي خطفني وعذبني. لا تخافي، أنا هلأ معك وبعرف أتصرف معه، بعرف وساخته، ورح أقتله ورح أنتقم لك معي. أنا تركت الزعران تبعك أكيم بروكلوفيتش. ليش هيك عم تحكي؟ أنت امبارح طلبت هالشي وأنا من الصبح تركتن لأنه ما في دليل. ناس بيوجعوا القلب، فقرة ميتين من الجوع وما معهم مصاري ياكلوا يا رجل. بس عندهم مشاكل. لا وهداك التركي ما جاب لي غير وجع الراس. امبارح شوي كان راح فيها، بس هو قدر يتغلب على 4 رجال. لقيتن هيك ملحوشين بالأراضي، حطيته بالمنفردة. أنا مليت من هاي السيرة، رح انفجر ومو مصدق امتى يروح من عندي. القاضي العام اليوم على الأكيد رح يعيد النظر بحكم التركي، بكرة بدي طلعه من عندي، المهم ما أشوف خلقته. طيب معلش أنا أحكي معه. ايه روح، يلا روح لعنده. وقف يا ولد، تعال. فيك تضل عند الحصان شوي؟ ايه طبعا. رح أدفع لك. نعم، ست أولغا اجت لعندك. بعدي انتي. تفضلي. صباح الخير. مرحبا أولغا. هالصبية اسمها زليخة وبدها مساعدة، بتساعديها؟ أكيد بساعدها. قولي شو اللي صاير معها؟ هي مو من عنا، زوجها واحد غني ومعروف، بس هو واحد واطي وقاتل وبده يتخلص منها، وهي حامل بطفل. وأنا حكت معي أكسانا واتفقنا نخبيها بالضيعة، بس الأتراك شافوها. قولي خان ما رح يتراجع عن قتلي ورح يضل يدور علي. لهيك قررنا نخبيها بالمدينة. هاد قرار صحيح تماما. أنا رح أحطها بغرفة إيليا ومنفكر شو بنعمل. ايه، وكمان لازمها شوية تياب جديدة منشان ما يعرفوها. مو مشكلة، بجيب لها شو ما بدها، وهلأ فوراً منروح على السوق. شكراً. انت بعد انت وياه المزايا. انت كثير حدا حباب. روح من وشي انت وياه. بس شوي. لك حاجة تنطوا قدامي؟ هلكتوا المعزاية انقلعوا. قال بده يركب عليها. مفكرين حالكم صغار؟ لحظة شوي يا مدام، أنا بدي أسألك سؤال. شو بدك؟ ماني فاضية لطلبات الناس. رؤي، عندي طلب صغير كتير. بتقدري تقولي لي كيف بقدر لاقي صبية اجت لعندكم من القوقاز؟ بدي اياها ضروري. زويا قصدك؟ وليش بدك اياها؟ عرفت انه جاية من القوقاز وكنت بدي اسألها من اي مكان بالضبط. هي نصها شركسي من ابخازيا. ليش عم تسأل؟ هي من ابخازيا؟ شو هالصدفة الحلوة، انا كنت عم دور على حدا من هديك المنطقة. وشو بدك منها؟ شوفي، يعني بصراحة قررت اشتري أرض هنيك وبدي أعرف كيف بتصير أمور الشراء عندهم، وبدي أسأل عن هالشغلة هاي. بس تأخرت يا بيك. زويا كانت هون الصبح بس هلأ راحت، مالك نصيب تشوفها. لا شو هالحظ هاد. أنا بعتذر على الإزعاج. مو مشكلة.
اتحرك. كأني لعيت زيادة. أنا بعرف بكل مغامراتك وبعرف قديشك رجال شجاع وقبضاي، بس للأسف إنه القدر ما كان عادل معك. رح يطالعوك من السجن عن قريب. شو ناوي تعمل؟ بدي اجمع مصاري وروح. هالموضوع فيني ساعدك فيه. بخليك تجمع المصاري اللي بحاجتها. وكيف بقى؟ تعرف، هي الحياة كتير ظالمة. في عالم بلا قلب وما بيهمن شي، وجاهزين يسرقوا من أي إنسان معه مصاري حتى لو كان شحات، وما بقدر أتقبل هالشي. بدي أرجع أخلق العدالة مرة تانية. الخطة ناخد المصاري من الشخص اللي ما بيستحق ونوزع مصرياته للناس اللي بحاجتها فعلا. شو رأيك بكلامي؟ فكر بالعرض. إذا قررت تعال على السكنات المهجورة. مرحبا يا صبية، كيفك؟ أهلا وسهلا. بعد إذن حضرتك، عطشان وبدي أشرب شوية مي. مي؟ دقيقة، رح فوت جيب لك كاسة لا نظيفة. تعذبي حالك بلاها. هيك؟ طيب، مثل ما بدك. شكراً. أخ، المي عندكم طعمتها مختلفة، وانتي كمان مثل النبع بالصحراء. انتي شو اسمك يا حلوة؟ أنا اسمي. اسمك كتير حلو، ولا بقلك عن جد. مو انتي نفسك أنا؟ يلي دفعت عن التركي اللي كانت ماريسا بدها تقتله؟ برافو عليكي، انتي شجاعة. طيب احكي لي أنوشكا، مع مين عايشة؟ انتي متزوجة شي؟ يورمالاي؟ نعم أنا. شكراً على المي الطيبة اللي شربتيني إياها. هلأ في واحد غريب إجا لهون. وشو كان بده منا؟ وقف العرباية عندي وطلب إنه يشرب مي، وبعدها بلش يسأل أسئلة خصوصية. طيب وينه هلأ؟ مشي بطريقه. ليكي انت لازم تنتبهي وما تتعاملي مع الناس الغرباء، لأنه مو صح تاخدي وتعطي مع كل الناس. لا ما تقلق، ما حدا بيقدر يقرب علي، وإذا صار معي شي بنادي لك. مزبوط كلامك. مصطفى بيك، باشكورت بيك طلب مني وصل لك هي الرسالة. بنبسط لما استقبل ضيوف جايين من بلدي، ما في أحلى من ريحة الوطن. باشكورت بيك كاتب إنك جيت مع أولادك، وينهم؟ هن بالمدينة، بعرفك عليهم بوقت تاني إذا بتسمح لي. إيه هذا شيء أكيد. أنت إلك زمان عم تخدم بتركيا؟ طيب أولادك وين خلقانين؟ هن خلقوا هون بروسيا وما بيتذكروها أبدا. تركيا صارت بلدي وبلد أولادي من زمان كتير.
رفيقي بهالمكتوب عم يمدح فيك كتير فاسيلي، وهي توصية كبيرة فيك. بتشكرك يا محترم، بس إلي عندك طلب خاص. تفضل عم اسمعك. إذا ما في إحراج بطلبي بدي موعد مع أنو شورفان. هذا الموضوع سهل كتير، لا تشيل همه أبدا. بتشكر حضرتك. مرحبا يورملاي. أهلين فيودور. في عندي خبر بشع. في ناس عم تنقتل بالطريق بعد ما يطلعوا من الفندق الجديد، وفي حدا عم يوصل معلومات للأتراك عن حركة دورياتنا. دورياتنا بتوقف على طريق معين، فبيهربوا بضاعتهم من غير طرق. وشو المطلوب مني؟ الشك حوالين صاحب الفندق إيفان، بس لسه ما في دليل. وانت بتعرفهم. وإذا بعرفهم شو يعني هالحكي؟ روح لعندهم، وأنا بعرف إنه ليديا كتير معجبة فيك. اهتم فيها شوي وراقب لي الوضع، بلكي منعرف شو عم بيصير. شو اللي عم تطلبه مني فيودور؟ بدك يعني اتجسس على الناس؟ بعرف إنه الموضوع مزعج، بس ما في حل بنوب، الناس عم بتموت. انت أكيد ما بترضى يحكموا على حدا بريء مثل ما كان رح يصير فيك. شو قلت؟ لسه في معلومة كتير مهمة. شو هالمعلومة؟ احكي. بكرة رح يطلعوا لألتان من السجن. خبر حلو كتير. منفكر شو بدنا نعمل فيه. هدول إلك مكافأة على شغلك. إيه بس هدول المصاري كتير قلال بالنسبة للمعلومات اللي قلتها. شو المعلومات؟ أنا عندي معلومات جديدة عن حرس الحدود. ايه هالخبر من امبارح عندي، وما بدفع مرتين على الخبر نفسه. شو عم تقول؟ كنت عرفان من قبل؟ لحظة، مين سبقني؟ مين اللي خبرك؟ الشيء اللي عم تسأل عنه هو سر المهنة، وأنا ما بحكي مشان يستمر شغلي صح. عادي، هالقصص بتصير كتير، نحن منتعامل مع الكل. تفضل أكيم بروكلوفيتش، دفع على الحساب من الدين تبعك. من وين اجوك هالمصاري ايفان؟ سعر لك شي حدا من وراي؟ لا تكون انت يلي عم تعطي المعلومات للأتراك. ايه أنا ما بنكر هالشي أكيم بروكلوفيتش، كلنا عم ندور على الرزقة، وخاصة لما بيكون الدين كابت لك على نفسك. انتبه ايفان، انتبه من هي الرزقة كتير منيح من شان ما تندم عليها. شايفة؟ عنا هون البيوت حلوة مثل أوروبا، وأنتي طالعة بتطيري العقل. ما أحلاكي، ليدي حقيقية. صح يا ماريسا؟ صار لازم نمشي. تعالي. ماريسا خانم، وقف. كيفك؟ شو هالصدفة الحلوة؟ صدفة بتطير العقل. بصراحة أنا من شوي كنت عم فكر لورا فيكي. أبدا. نحن نقدر نشرب فنجان قهوة؟ في قهوة قريبة من هون بيقدموا فيها أحسن قهوة بالعالم. أحسن قهوة؟ شو فيني أقول؟ خلص خلينا نجربها. وافقتي؟ إلا كان خلينا نروح. يلا. استني. روقي.
شكرا إلك على السلام من باشكورت بيك، أنت كتير فرحتني. ما في شي تاني قال لك توصل لي إياه؟ باشكورت بيك طلب خبرك انه وصلته رسالتك، لهيك هو بعتني مشان افهم كل شي منك بالتفصيل. معناها هو كتير بيوثق فيك بما انه خبرك عن رسالتي. تفضل، شو بدك تقلي؟ اسمعني انو شورفان، انا بدي اعرف زليخة عايشة؟ ايه عايشة. طيب وشو السبب اللي خلى غولي خان بيك يقنع الكل انه هي ميتة؟ لانه هو كان ناوي انه يقتلها، وحاول انه يقتل زليخة اكثر من مرة. الحمد لله انه ما زبطت معه ولا مرة. زليخة عايشة، ومن فترة قريبة كانت هون عم تطلع له بالليل وعم تحاول ترعبه، بلكي بيخاف وبيتراجع. ايه ما قلتي لي عجبك المكان؟ مقبول. وكيف الموسيقى؟ حلوة بس مو حزينة شوي؟ ايه هي حزينة مزبوط، لأنها بتحمل بأنغامها دموع شاب عشقان ومانو قدران يوصل لحبه ويحصل على أجمل مرة. أنت شاعر غولي خان بيك، بس وين القهوة اللي عزمتني عليها؟ ما أطيب هالريحة، دوقيها. تفضلي. معقولة؟ لشو المي؟ القهوة التركية بينشرب جنبها مي، شفة قهوة صغيرة وبعدها شفة مي وبعدين قطعت حلو. ماريسا، أنا لازم أطلب منك السماح. أنا بتشكر ربنا على لقائنا لأنه هي أحلى صدفة. بتعرفي إني عم لوم حالي كل الوقت وحاسس بالذنب على سوء التفاهم اللي صار بحقك. تفضلي. هي هدية بسيطة لا تسامحيني. الرب بيسامحك، أنا ما بعرف سامح ابنه. بيجي الوقت والدنيا بتدور. عم تهدديني؟ التهديدات بلا طعمة وما لها أي قيمة. حلو كتير. ايه شكراً على القهوة. أسيب؟ شو عم تعمل هون؟ بعتذر من حضرتك، أنا أجيت مع أبي. باشكورت بيك عطانا إجازة ومصاري وطلب منا نجي زيارة على بلدنا. والله جد؟ شو باشكورت بيك متكارم كل هالقد؟ ما بعرف شو السبب يا بيك. وينو فاسيلي؟ راح على مقر السفارة لعند مصطفى بيك. تمام، وشو هي هالمهمة اللي كلفوا فيها باشكورت؟ ما بعرف يا بيك، بس أنا جاهز لأني أعرف إذا أنت بدك. بس ما حدا لازم يعرف بهالموضوع. أنا بأمرك يا بيك.
بتعرف أني كنت مبسوط بخدمتكم لما كنت بتركيا وبروسيا جاهز لكل أوامرك. قولي خان بيك. يا أهلين بصاحبة المشاكل. لساتك متذكرني؟ تفضلي فوتي، تفضلي. عادي. يا مشكلجية. وقعي لي هون. هاد تنازل عن الادعاء. هون وهون كمان. هلا رح تطالعوا لألتان؟ بس بالأول لازم يوقع القاضي على الوراق. ايمتى رح تطالعوا لكن؟ لا تخافي، بكرة الصبح طلعوا لحبيبك ألتان. طيب فيني شوفه بعد إذنك؟ ما بيصير، كان عنده زيارة اليوم وخلصت الزيارات، ما فيك تشوفي. ومين اللي زاره؟ مين اجى لعنده؟ أكيم بروكلوفيتش. أي أكيم؟ بروكلوفيتش يمكن بتعرفيه، هذا اللي بيتاجر باللحمة وبيجيب الأكل للسجن. هو اجى مشان ألتان؟ ولا شو تفاجأتي هالقد؟ هو بيعمل شغلات خيرية وبيساعد الفقراء، هو إنسان منيح كتير. منيح شو؟ لك هذا أكيم رئيس العصابة اللي خطفتني من قبل. شو هالحكي هاد؟ ماريسا لا تألفي قصص على الزلمة. معناتها ألتان كان معهم من الأول. كيف طالعة؟ مو معقول قديش لا بقلك. انتي طالعة بتجنني. مادموزيل زويا كتير حلو. بتعرفي عنا بتركيا ما بيلبسوا هيك، وهي البيريه ليكمل الستايل على الآخر. شو؟ طالعة بهدول الثياب ما بتشتري حالك أبدا لهالدرجة. بعتذر منك سيد أكيم. شو أنت ما عرفتيني؟ شو أكيد عرفتك بس مو مسمح لي. يلا فوتي لجوا. فهم علي سيد أكيم، مو مسمح لك إنك تفوت لجوا. مو مسمح لي فوت؟ يلا. أنت فعلا خاتمة وقحة، لازم تتعاقبي. تحياتي لحضرتك ست أولغا. أنت؟ روح من هون، ما بدي شوفك. بس حضرتك ما بتعرفي ليش اجيت، مشان هيك لا تتسرعي. ما عندي وقت كتير لأسمعك.